عندنا فقرة تانية، البعض بيتلاعب بفكرة الأرقام، وإحنا في الأرقام مش بنقول رأينا، دايما بنقول رأي الأرقام. نشوف الفيديو ده ونرجع نعقب. مهمه اللي هي النتائج الاكبر، النتائج المواجهات المباشره بين الاهلي والزمالك اللي هي فيها لان برضه دي عليها خلاف كبير جدا. اكبر النتائج يمكن 4 مرات الزمالك كسب الاهلي مرتين 6-0. يعني اول نتيجه عندنا 30 مايو. لا نشوف الجدول بتاع اكبر النتائج، الجدول اللي بعد كده 30 مايو 87 كانت كاس مصر ربع النهائي، النادي الاهلي كسب 5-0 في المباراه دي سنه 37. 2 يناير 1942 دوري القاهره المرحله الخامسه الزمالك كسب 6-0 على الاهلي. 2 يونيو 1944 كاس مصر النهائي الزمالك ايضا كسب 6-0 على الاهلي. واخيرا 16 مايو 2002 طبعا المباراه الشهيره بتاعه 6-1 اللي النادي الاهلي كسب فيها الزمالك. دي اكبر النتائج، الزمالك كسب الاهلي مرتين 6-0، الاهلي كسب مره 6-1 ومره 5-0. دي اكبر النتائج ما بين الاهلي والزمالك على مدار التاريخ. ارقام غلط، الحقيقه ارقام غلط، وما ينفعش ان انت تيجي في سنه او في 37 و38 تاخد خماسيه للنادي الاهلي وتتجاهل خماسيتين. اتفرج على الارقام الصح، دي الارقام الصح. فوز النادي الاهلي 3 خمسات، 5-0 5-1 5-1. في السداسيات فوز النادي الاهلي سداسيتين، واول سداسيه كانت في تاريخ لقاءات القمه كانت سداسيه النادي الاهلي موسم 1925 26 فاز الاهلي 6-0. والسداسيه الثانيه الشهيره طبعا سداسيه خالد بيبو. فما ينفعش لما تيجي تتكلم في ارقام تطلع ارقام غلط، لان الارقام ما بتكذبش. ده موضوع مهم جدا، ومش كل مره في نفس الاحصائي نجيب ارقام تطلع بشكل خاطئ. نتمنى يكون في دقه بعد كده فيما يتعلق بالنادي الاهلي. ما كانتش بس دي الارقام الغلط، ده الارقام كلها كانت غلط في غلط. نسمع قال ايه تاني في نفس الفقره ونرجع نعقب. الاهداف اللي جت بعد الدقيقه 90 يعني انت عارف طبعا برضو الدقيقه 90 يعني دي بتحمل برضو حاجتين. عشان مش عايز وقت ياخدنا، عايزين الاهلي والزمالك في مباراه القمه. حاضر بعد اذنك. بعد الدقيقه 90 يا استاذ مهيب دي بتحمل حاجتين. النقطه الاولى الحماس والتركيز وروح الفانيلا الحمراء اللي بيقولوا عليها دايما متواجده في النادي الاهلي. والنقطه الثانيه الوقت بدل ضايع اللي الحكام برضو بيحسبوه، يعني الحكام دايما بتدي وقت. وانت عايز ايه النهارده بس بالظبط؟ انت جاي مركز مع النادي الاهلي النهارده؟ لا والله خالص انا بتكلم طيب يبقى بعد الدقيقه 90 الاهلي جاب 9 اهداف والزمالك جاب 5، بيراميدز 5، المقاولين 4، الجيش 4، الانتاج 4. نشوف مين اكتر حد اتحسب له وقت بدل ضايع مقارنه بين الاهلي والزمالك. النادي الاهلي 278 دقيقه وقت بدل ضايع، نادي الزمالك 327 دقيقه. كونك بتحاسب النادي الاهلي على شخصيته في ان استغل العدد الاقل من الدقائق وسجل عدد اكبر من الاهداف، ده شيء غلط وده معيار مش منطقي. وعلى فكره النادي الاهلي ما سجلش 9 اهداف في الوقت بدل ضايع، سجل 10 اهداف، لان النادي الاهلي شخصيته وروحه هي اللي بتحسم المباريات دي. ودي كانت الحاجه الوحيده في اللي انت قلته صح، شخصيه وروح النادي الاهلي. بقيت معلوماتك كلها غلط. طبعا ده كان حلقه النهارده من الاهلي خط احمر. رساله بسيطه للاعبي النادي الاهلي: التاريخ بيحفظ حقك في مباريات زي دي. كذا نهائي خدنا فيه البطوله 23 لاعب سجلوا، اتمنى الاقي اللاعب 24 و25 و26، لان الاهداف دي هي اللي بتظل في الذاكره وهي اللي بتخليك في مكانه مختلفه جدا عند جماهير النادي الاهلي والنادي الاهلي بشكل عام. اشوفكم يا رب الثلاث الجاي، والاهلي بطل افريقيا. سلام.